الليلة ليلة الرعب. منزل غامض كان في الماضي المعيد مسرحا لأحداث مخيفة ولا يزال. قضيتنا اليوم ليست من وحي كتاب قصص الرعب، هي لغز حاول أكبر العلماء فك شفرته، والنتيجة فرضيات ونظريات أكثر رعبا. خذوا نفسا عميقا واستعدوا. منزل بلميس، أو ما يعرف بوجوه بلميس. أصدقائي المتابعين، قصتنا اليوم تتمحور حول منزل يعد من أكثر المنازل رعبا وغموضا في التاريخ وفي عصرنا الحديث على حد سواء. هذا المنزل تظهر فيه وجوه غريبة ثم تختفي فجأة. لا، هذه ليست فكرة لفيلم من أفلام الرعب الخيالية. هذا المنزل استقطب العديد من العلماء والباحثين لتفسير ما يحدث فيه، وأصبح جدلا يحتمل العديد من النظريات، إما لتأكيد الظاهرة المرعبة التي تحدث فيه أو لنفيها. استخدموا مختلف الوسائل العلمية لفك لغز هذا المنزل، لكن ما النتيجة؟ لنرى سويا. إنه منزل بلميس، أو ما يعرف بوجوه بلميس. قبل البدء في الحلقة أصدقائي، لا تنسوا أن تشتركوا في قناتي الرسمية وتفعلوا جرس التنبيه، كما أنني أضع في خانة وصف هذا الفيديو روابط حساباتي الشخصية على إنستغرام وفيسبوك لمن أراد متابعتي والتواصل معي لطرح أي معلومة أو تعليق. يقع هذا المنزل الغامض في مدينة بلميس الواقعة في مقاطعة قرطبة في شمال إسبانيا، وتحديدا في شارع رودريغيز. هذا المنزل البسيط الذي يحمل الرقم 5 تقطنه عائلة بيريرا المؤلفة من الأم ماريا والأب خوان والابن ميغيل. تذكروا أصدقائي جيدا اسمي الأم والابن، فلهم دور كبير في قضيتنا اليوم. حسنا، لنعد إلى المنزل واستعدوا، الأحداث الغريبة ستبدأ. في يوم صيفي اعتيادي، وتحديدا في 23 من أغسطس عام 71، بينما كانت الأم ماريا في المطبخ تقوم بأعمالها الاعتيادية، لاحظت بقعة داكنة اللون على أرضية المطبخ، مع أنها كانت متأكدة من عدم انسكاب أي شيء يمكن أن يتسبب بهذه البقعة، إلا أنها لم تلقي بالا وقامت بتنظيف الأرضية. إلى هنا بدا كل شيء عاديا، إلا أن الأيام السبعة التي تلت أول يوم ظهرت فيه البقعة قلبت حياة هذه العائلة وهذه المدينة الهادئة رأسا على عقب. اسمعوا ما جرى. خلال الأيام السبعة تحولت البقعة الداكنة على أرضية المطبخ إلى صورة واضحة لوجه بشري. هذا الوجه لم يختفي أبدا مهما حاولت ماريا التنظيف مستخدمة مختلف أدوات التنظيف. هذا الوجه أثار استياء ماريا، فطلبت من زوجها وابنها التصرف ليعمد الآخران إلى تكسير الأرضية موضع الصورة ونزعها نهائيا، ومن ثم إعادة وضع طبقة جديدة من الإسمنت في نفس الموقع. عاد الوضع إلى طبيعته لمدة أسبوع، ليعود ويظهر وجه جديد أوضح من سابقه في نفس المكان. مجددا أعاد الأب والابن تكسير الموقع وإعادة صبه بالإسمنت الجديد لتعاود الوجوه الظهور، وهكذا دواليك. استمر الأمر على هذا المنوال حتى بدأ خبر هذه الوجوه بالانتشار ووصل إلى عمدة بلميس، فما كان من العمدة إلا أن طلب من العائلة عدم تكسير الأرضية التي تشهد ظهور الوجوه، وأمر عمال البلدية بقطع جزء الأرضية التي تظهر عليها صورة الوجه لدراسته. دراسات البلدية أتت بنتيجة واحدة فقط، مفادها بالحرف الواحد عمليات تحليل الأرضية أظهرت عدم وجود أي سبب يستدعي هذا الظهور للأوجه. عاود الوجه الظهور مجددا بعد كل عملية إزالة للأرضية، ولكن سريعا ما تغير الوضع، فبدل الوجه ظهرت وجوه عدة، والمخيف أنها كانت جميعها تنظر مباشرة إلى أفراد الأسرة. مرعب. بعض هذه الوجوه اختفى في ديسمبر من نفس العام، ليظهر مكانها وجوه أخرى
انتشر خبر هذا المنزل ليخرج من نطاق مدينة بلميز ويمتد إلى باقي أنحاء إسبانيا فالعالم. في عام 72 بدأ الآلاف من السياح المحبين للظواهر الخارقة والمئات من العلماء اللاهثين وراء اكتشاف أمر قد يكون خارقا للطبيعة بالتوافد إلى المنزل لرؤية هذه الوجوه. وبالفعل تمت دراسة المنزل من عدد كبير من العلماء، ووضعت الكثير من الفرضيات حول النظريات التي حاولت فك لغز المنزل، فكان بعضها أغرب من لغز المنزل بحد ذاته، وهو ما سأطلعكم عليه تاليا، لذا حافظوا على التركيز. تعددت النظريات التي طرحها الباحثون وذوي الاختصاص بشأن هذا المنزل ووجوهه، بعضها كان منطقيا والآخر ينافي أي منطق علمي. اللافت بالأمر أن كل نظرية كانت تعرض على الملأ لا تلبث أن تظهر مقابلها نظرية تنسف ما تم التوصل إليه. فيما يلي سأطرح بعضا من مختلف النظريات التي نشرت في أعرق المجلات والكتب العلمية. النظرية الأولى، هذه النظرية تنص على وجود مقبرة أو مقابر جماعية أسفل هذا المنزل. عدة افتراضات طرحت بشأن هذه النظرية، أبرزها ما طرحه البروفيسور دي أرغوموزا الذي سافر من مدريد إلى بلميز خصيصا لهذا الغرض. أرغوموزا قال أنه خلال بحثه في عدة وثائق تاريخية غير معروفة عن تاريخ هذه البلدة وجد ما يثير الريبة، فقد نصت هذه الوثائق على التالي: في القرن ال17 الميلادي قام حاكم غرناطة وهو من مواليد بلميز بقتل 5 من أعضاء عائلة محلية واحدة. وبحسب البروفيسور فإن موقع القتل والدفن كان منزل آل بيريرا أو منزل الوجوه. لم يكتف البروفيسور بهذا القدر، بل أنه استخدم ميكروفونات حساسة لالتقاط أصوات قد لا تسمعها الأذن البشرية لينصدم البروفيسور بالنتائج. فقد سجلت هذه الميكروفونات أصواتا مختلفة ومن ضمنها صوت طفل. البروفيسور أرغوموزا وصف هذه الأصوات بأنها مزيج من الجحيم وبيت الدعارة. غريب. رواية أخرى تناولت هذه الأصوات، في هذه الرواية العجب، فهي تقول بأن العلماء استطاعوا تحديد ما يقال بالضبط، فاسمعوا الحديث. الأصوات التي سجلت تم فهم العبارات التالية منها: الجحيم يبدأ من هنا، إنها لا تزال مدفونة، ماريا أريد أن أذهب، إنهم جميعا هنا، إنهم جميعا أموات، صراخ طفل بأمي ونحن نعاني. حقا مرعب، أليس كذلك؟ بحسب هذه الرواية فإن المحقق بيرو أمروس طلب من ماريا بيريرا أن تسألهم بصوت عال عن سبب قدومهم إلى منزلها، ليأتي جوابهم حرفيا أنه بسبب سوء المعاملة. البروفيسور أرغوموزا وبدافع المزيد من البحث قام بدفع نصف التكاليف لتحويل غرفة أخرى في المنزل إلى مطبخ، وبالفعل تم الأمر لتظهر الوجوه من جديد في المطبخ البديل. فرضية أخرى تدعم نظرية المقبرة، تقول أن المنزل قريب جدا من كنيسة، وقد يكون بني على أنقاض مقبرة قديمة. وبالفعل أزيلت الأرضية وتم إجراء مسح شامل ليتم الكشف عن بقايا بشرية وهياكل عظمية برؤوس ومن دون رؤوس. بعد الفحص والتدقيق تبين أن عمر هذه الهياكل يعود إلى 700 عام. والجدير بالذكر أن بعضا من هذه البقايا وجدت أسفل المنزل المجاور، إلا أن مشاهدات الوجوه ظهرت فقط في منزل بيريرا. تمت إزالة البقايا وإعادة صب الأرضية بالإسمنت من جديد على أمل ألا تعاود الوجوه بالظهور، إلا أنه لم يلبث أن مر بضعة أسابيع حتى ظهرت الوجوه البشرية مجددا. فرضية حديثة نصت على أن هذه الوجوه ربما تكون لعائلة ماريا أي الأم، والتي ارتكب بحقها مجزرة خلال الحرب الأهلية الإسبانية. في سبيل نقد هذه النظرية قالت البلدية اللا سجلات لديها بما أفنده البروفيسور عن الحاكم الذي أعدم عائلة بأكملها، أو حتى عن وجود مقبرة قديمة في تلك المنطقة. النظرية الثانية تتعلق بالأم ماريا وتنسب كل ما حدث إليها. النظرية تقول أن ماريا كانت وسيطة روحية، وكانت تتمتع بما يسمى بفوتوغرافي أي علم الفكر، ومعناه القدرة على تحويل أي صورة من المخيلة إلى صورة مطبوعة أو مرسومة. ماريا بنفسها كانت تقول أنها وسيطة روحية ولديها قدرة تخاطبية مع العالم الآخر، كما أن هذا الأمر كان معروفا في محيطها.
لتعزيز هذه النظرية قام الكاتب والمحقق في علم الظواهر الخارقة للطبيعة خوسيه مارتينيز روميرو بزيارة إلى المنزل في العام 81 لرؤية الوجوه. وبالفعل قال روميرو أنه شهد ظهور واختفاء الوجوه في المطبخ المستحدث والذي ذكرناه سابقا، كما أنه قام بالتقاط صور لإثبات هذا الشيء. الصور أتت خالية من الوجوه، مما جعل روميرو يظن أنه كان يهلوس. هذا الأمر لم يحد من شهرة المنزل، فاستمرت الوجوه بالظهور واستمر تناول أمر هذا المنزل. هذا الشيء دفع روميرو بالعودة إلى المنزل مرة أخرى في العام 88، ولكن هذه المرة كان برفقته المحقق الأمريكي أندريو ماكنزي. الوجوه كانت وما زالت موجودة، ولكن الذي فاجأ روميرو كان التغير الطارئ الذي حدث عليها، فالوجوه أصبحت قاتمة وأقل تحديدا لمعالمها. بعد الكثير من الدراسة والملاحظة توصل روميرو إلى استنتاج مهم، ألا وهو أن ظهور الوجوه وتغير تفاصيلها له علاقة مباشرة بالأم ماريا وحالتها الذهنية والجسدية. فعندما تكون ماريا لا تشعر بأنها بخير أو مريضة تظهر هذه الوجوه بشكل باهت، والعكس يحدث عندما تكون ماريا بصحة جيدة فتظهر الوجوه قاتمة اللون وواضحة. هذه المشاهدات والملاحظات دفعت روميرو إلى الاعتقاد بأن هذه الوجوه ستختفي بعد وفاة ماريا، ولكنه كان جدا مخطئ. فماريا توفيت في 3 فبراير عام 2004 بعمر 85، ولكن الوجوه لم تختفي، وهذا ما أثبته الباحث النفسي بيدرو أموروس، حيث قام بزيارة المنزل عام 2004 بعد وفاة ماريا ليفاجأ بموجة جديدة من الوجوه تعاود الظهور. هذا الأمر نفته جريدة الموندو الإسبانية تحت مقال بعنوان وجوه بلميز جديدة مزورة من قبل صائدي الأشباح وسلطات البلدية. الجدير بالذكر أن العديد من السياح ما زالوا يقصدون المنزل، وما زالت العديد من المشاهدات تنص على ظهور الوجوه. إذا ماريا توفيت والوجوه لم تختفي. هذا ينقلنا إلى النظرية الثالثة، وهي أكثر نظرية منطقية من حيث العلم، والتي يؤيدها العديد من العلماء والمشككين بالظواهر الطبيعية الخارقة. النظرية هي نظرية التزوير، وهي تنص على أن الوجوه ما هي إلا رسوم متقنة نفذت من قبل رسام متمرس لتصب أصابع الاتهام باتجاه الابن الرسام ميغيل هذا كان معروفا بحبه الشديد لرسم البورتريهات والوجوه باستخدامه مزيجا مختلفا من الألوان المتداولة بين الرسامين آنذاك. لذلك في عام 71 لجأت وزارة الداخلية الإسبانية إلى خوسيه لويس جوردن، وهو نائب رئيس الجمعية الإسبانية للماورائيات، رغم أنه من أشد المشككين بالظواهر الخارقة للطبيعة. طلب من جوردن أن يجري أبحاثه على أول وجه ظهر، والذي عرف باسم لابافا. خلاصة دراسات جوردن نصت على اكتشافه تفاعلا كيميائيا بين عدة مركبات أدت إلى ظهور هذه الوجوه، وأردف جوردن تقريره بالتالي أنه بالإمكان الحصول على هذا المركب ببساطة من أي متجر للأدوية، فقط بالطلب من صاحب المتجر أن يعطيه المستحضر الألماني الذي يزيل بقع الإسمنت. هذا ما يفسر اختفاء الوجوه بعد ظهورها بحسب جوردن. فالذي يقوم بالرسم يستخدم مركب الخل والسخام هو مركب أسود مشبع بالكربون قريب بتركيبه من الفحم الأسود. ثم عندما يريد أن يزيل الوجه يقوم باستخدام المركب الألماني لإزالة البقع عن الإسمنت. هذا الافتراض أيده كذلك راموس بيريرا، وهو رئيس الجمعية الإسبانية للماورائيات، مضيفا أنه كان بالإمكان تحديد الفرشاة المستخدمة لهذا الغرض. عام 93 نشر لويس رويز ناغويس مقالا في مجلة مجتمع البحث الفيزيائي أوضح فيه عدة نقاط تتعلق بموضوع الوجوه، فقال أن العناصر الأساسية التي يجب أن تتواجد في الطلاء المستخدم في صناعة أي لوحة هي الرصاص والزنك والكروميوم. بحسب ناغويس 2 من هذه العناصر وجدا في الوجوه، الرصاص والكروميوم. التحاليل كذلك أثبتت أن الرصاص هو المادة الأكثر استخداما في هذه الوجوه، وذلك لعدة أسباب، أهمها أن الرصاص كان يستخدم ولسنوات طويلة كعنصر أساسي في تصنيع الألوان الأولية، كما أن نسبة الكروميوم المكتشفة في الوجوه كانت منخفضة جدا، ولا يمكن اعتمادها كدليل على تزوير الوجوه.
وجود عنصر الرصاص في المركبات التي قيل أنها استخدمت من قبل الإبن لرسم الوجوه هو ما منح الوجوه لونها القاتم بحسب هذه المقالة. استمر اتهام الإبن بنظرية التزوير لعدة سنوات دون تأكيدها أو نفيها بشكل قاطع، لتبدأ النتائج التي سوف تدحض هذه النظرية بالظهور على الشكل التالي. إحدى الفحوصات التي أجراها معهد السيراميك والزجاج الإسباني في سبتمبر عام 90 لنموذجين من الوجوه المأخوذة من المنزل أثبت عدم وجود أي أثر للاطلاع في أي من الوجهين. وقد نشرت تفاصيل دقيقة للفحوصات التي أجريت للعينتين في مجلات إسبانية مختلفة. عام 2014 قام برنامج وثائقي تحقيقي بالقيام بتحليل تقني للوجوه للكشف عن أي عملية تزوير. هذا التحليل كان بقيادة خوسيه خافيير غراسينيا، وهو حائز على الدكتوراه في الهندسة الكيميائية، ولويس ألامانكوس، وهو خبير في علوم الجنائيات. بدأ العالمان البحث والتحليل في الوجوه، فأول ما توصل إليه غراسينيا كان أن الوجوه لم تصنع من الطلاء بتاتا، وأنه استنادا إلى المعرفة العلمية وتقنيات التحليل تبين أنه لا وجود لعوامل خارجية أو تلاعب أو إدخال لعناصر كيميائية في تكوين الوجوه. أما خبير الجنائيات ألامانكوس فقد ذهب إلى أبعد من هذا، حيث قام بمحاولة لإعادة رسم وجوه مشابهة مستخدما نفس العناصر والطرق التي ذكرتها التحقيقات السابقة لدعم نظرية التزوير، فاستخدم حمض الهيدروكلوريك ونيترات السيلفر والرصاص وغيرها الكثير، إلا أن جميع محاولاته باءت بالفشل، فلم يكن باستطاعته أن يصل حتى إلى رسم وجه ولو بشكل باهت جدا. هذه المحاولات بحسب ألامانكوس أظهرت أنه لا يمكن أن يكون ظهور هذه الوجوه ناجما عن عمل فني أو استخدام للطلاء. إذن تم نقد هذه النظرية أيضا، فما الذي حدث فعلا؟ الأمر ببساطة أنه لم يتم حتى يومنا هذا تبيان حقيقة هذه الوجوه وسبب ظهورها، لتبقى لغزا من ألغاز هذا العصر. الجدير بالذكر أن المنزل ما زال موجودا، والوجوه ما زالت تظهر، والسياح مستمرون في التوافد إليه، حيث يعتبر معلما سياحيا إسبانيا مهما، إلا أنه رغم المحاولات الحثيثة لأصحاب المنزل الحاليين لبيعه، ولكن لم يقدم أحد على شرائه بتاتا. طبعا فهو بنظر الكثير منزل مسكون ذو وجوه غريبة. إذن أصدقائي، أحداث مرعبة فعلا، وقضية هذه الوجوه والمنزل الغامض حقا غريبة. بعدما عرضنا عليكم كل ما ورد إلينا عن هذه الظاهرة ومختلف النظريات المقترحة والآراء المؤيدة والمعارضة لكل منها، تبقى الأسئلة الأبرز عالقة دون جواب. ما هي برأيكم حقيقة هذه الوجوه؟ هل هي فعلا من عمل الابن الرسام لجذب السياح واكتساب المال، أم لقدرات الأم التخاطبية الدور الأبرز بها؟ وماذا عن المقبرة؟ هل يمكن أنها وسكانها سبب ظهور هذه الوجوه؟ والأهم، هذه ليست أول ظاهرة خارقة للطبيعة نسمع بها. هل تعتقدون أنها خدع من صنع البشر فقط، أم أن لها أسرار حقيقية مخفية عنا جميعا لا أحد يعلم؟